السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ كنتمنى تكون احوالكم دائما جيده ان شاء الله. اليوم كنقترح عليكم هاد الروز هذا يعني بالبطاطا والفخيضه ديال الدجاج، كيجي زوين بزاف ورائع وبنين بزاف. كنتمنى انكم تجربوه بهذه الطريقه هذه. انا متاكده ان غادي تعجبكم بزاف هاد الوصفه ديال الرز والفخيضه ديال الدجاج، كيجيو بنين بزاف. يعني طريقه بسيطه بزاف وكتجي بنينه ورائعه بزاف. هاد الوصفه هذه ديال الروز اللي كنحتاجو فيها على بركه الله. انا استعملت هنايا واحد 5 حتى 6 ديال المطيشات، واحد زليفه ديال الروز، وواحد 7 حتى 6 ديال الفصوص ديال الثوم، وبطاطا على حسب الرغبه بطبيعه الحال، والدجاج يعني الفخيطه ديال الدجاج على حسب المستطاع، يعني على حسب الكميه اللي بغيتو. وهنا عندي واحد 4 معالق تقريبا ديال الزيت او نص كاس ديال الزيت. انا خديت المطيشه ديالي دوزتها في الميكسور وطحنتها، والثومه بطبيعه الحال حتى هي غنقيها وغادي ندوزها في الحكاكه صافي. البطاطا ديالي حتى هي غادي نقطعها مربعات صغيره، يعني على هذا الشكل هذا. نتوما غادي تقطعوا كما بغيتوا، المهم كيجي واحد الطبق اللي هو بنين وصحي وزوين بزاف. وهنايا غادي ناخذ واحد البول وغادي ندير فيه ديك المطيشه اللي طحنتها. انا خديتها هكاك وطحنتها بالقشره ديالها باش كتعطيني واحد الكميه اللي كبيره. والثومه حتى هي غنضيف الثومه، ونضيف ديك 4 معالق كبار ديال زيت العود او زيت البلديه. وهنايا غادي ناخذ واحد زليفه صغيره ديال الربيع، قزبر ومعدنوس مقطعين. وغادي ناخذ في العطريه ديالي غادي نستعمل واحد معلقه ديال السكنجبير. كما كتعرفوا الدجاج كيجي معاه سكنجبير بزاف. واحد نص معلقه ديال الكمون صغيره، واحد راس معلقه ديال الابزار، واحد نص معلقه ديال التحميره او سميتها بابريكا، وملحه على حسب الذوق. انا استعملت معلقه صغيره ديال الملحه. صافي غادي نخلط هاد المكونات هادو، هاد العناصر كاملين حتى يندمجوا ليا مزيان، ويعني والعطريه تخلط ليا مع بعضياتها ويبقاو ليا الكويرات ديال العطريه. يعني هاد الخليط هذا غادي ناخذه وغادي ندير واحد نصف يعني الملحه والحامض كميه في الدجاج، يعني الفخيده ديال الدجاج مزيان وبشويه ديال السكنجبير حتى ولاو يعني منقيين مزيان. من بعد كنرقدوهم في يعني هاد الشرموله هذه او هاد العطريه بحال اللي غنرقدوهم مزيان. غادي نخليهم واحد شويه على ما نكمل هاد باش يتشربوا ليا ديك العطريه وكيجيو يعني على ما نخلط جميع المكونات. انا خديت ديك الزلافه ديال الرز اللي الخضره راه غسلناها مغسوله بالزلافه حتى بالملح حتى نشفات، كتبان بحال ما مغسولش، راه كاين راه مغسول مزيان. وغادي ناخذ الكميه ديال البطاطا اللي عندي وغادي نكب كلشي غادي نخلطوه مزيان مزيان. الا عجبتكم الوصفه ما تنساوش انكم تدعموني بلي لايك والتعليق، وتبارطاجيو القناه ديالي مع جميع الاصدقاء والاقارب باش هكا تعمل فائده. واللي ما مشتركش او ما مشتركاش ضغط على زر الاشتراك وخاصيه الجرس باش يوصلها كل جديد ان شاء الله. خاص بالفران، يعني غادي نديروا هذا الشيء، هاد المكونات كامله غنستعملوهم في هذا المول هذا، وغادي ندخلوا بعد الفران مزيان هاد الرز مع البطاطا هذه. انا هنايا غادي نكبهم على جنب كامل، وغادي نجيب ديال البطاطا والرز وغادي نضيف واحد الزليفه ديال الماء حتى لزوج زلايف. انا هنايا استعملت زلافه، ولكن من بعد راه زدت الماء في الفران مازال ما طاب لي الرز، وزدت عليه واحد زلافه اخرى ديال الماء، يعني حتى كنحسوا بداك الرز راه طاب. والمكونات الاخرين راه كلهم راه غادي يطيبوا صافي. وغادي ناخذ داك الخيضات ديال الدجاج غادي نستفهم من الفوق هكا، يعني بديك العطريه ديالهم كيبقاو هكاك شادين ديك الشرموله او ديك المطيشه والعطريه اللي فيهم صافي. كنستفهموا بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا معايا. يعني راه طريقه سهله وكيجي الطبق بنين بزاف.
هاد الطبق انا استعملته وبغيت نشاركه معكم، يعني باش يعني اللي يستافد اللي ما عمره ما صايب بحال هاد الطبق هذا. صافي غادي نزيد ديك لاصوص ديالي ديال المطيشه والعطريه من الفوق هكا فوق الفخيضات باش ما كيجيوناش ناشفين. صافي نزيد داك اللي تبقى لي صافي وغادي نخويه كامل بهذه الطريقه هذه. صافي من بعد غادي ندخلوه للفران. اللي بغات تغطيه دير ليه الالومنيوم غادي تغطيه باش يطيب دغيا دغيا. انا خليته هكاك حتى طاب واحد المده ديال ساعه تقريبا هو كيطيب لي في الفران، يعني تستغرق لي واحد المده شويه حتى بدا على ما يبدا يطبخ حيت درت كلشي بارد. صافي خليته حتى طاب واحد ساعه حتى طاب لي الرز مزيان وطاب داك الدجاج وكلشي طاب دغيا، كلشي طاب يعني في دقه واحده. صافي وكنقدموه بهذه الطريقه هذه. كيجي هذا الطبق ديال الرز زوين بزاف مع الفخيضات ديال الدجاج، وكنقدموه لكم يعني بالصحه والراحه. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. انا هنايا غادي ناخذوه هو سخون، كيجي بنين سخون وكيجي بنين بارد، يعني في كل الحالتين كيجي غزال بزاف هذا الطبق هذا. وكنتمنى لكم جايه طيبه وفرجه ممتعه، والى وصفه قادمه، ورمضان مبارك سعيد للجميع. كنتمنى لكم الصحه والعافيه ان شاء الله بهذا الشهر الكريم هذا، وكل عام وانتم بالف خير.